شباب، حاط قرشعة الزرزور، والله العظيم. شوف شنو كلبات بيه، ذني زوج، بس شلون كفن ما اعرف. خلنا نحاول افلتهن و شلون ينفتحن ما اعرف. باعوا هاي قرشعة كنت ناصبها رزق الصقر الفار، بس ما صادت وجيت اذب شص، سمعت صيحة ذن زوج. خل اشوف لي طريقة احاول افلتهن وارجع اصور لكم. بس اهم شي لا تنسونا باللايك والاشتراك وتصعدونا الفيديو. بعيوني شحالاتن. وهذا ابو العريس ما ادري ايش يسمونه. يلا خليكم الفيديو. الصراحة جبت لي جونية شي اكض بيها، لان هذا سنونه مو طبيعي. باع ولا عض. شوفون خلنا القى طريقة فلتنا ذبهم بالجونية، واذا فلتت نوصل لها واحطهن بقفص. سويت هاي، راح اسوي شناطة واعديها برقبته والنوب اذبه بالجونية قبل. خلنا نجرب. هسه واحد خليته هنا، وخلنا نشوف بهذه الطريقة اللي فلت بيها ذاك وخليته بالجونية بهاي. بس هذا شي يخليه بالجونية لان راسه صاير كلش بالعين. اخلي رجله وسنتي، خلنا نخلي رجلي فلتت والله ما اذكر. شباب ما اقدر اصور، خلنا اكمل واصور لكم حتى لو بالبيت اكمل لكم المقطع.